المرحله اللي وصلت فيها الباك تما فين تكوانسيت، تما فين تزيرت، تما تنحس براسي مخنوقه، ما قادره ندير حتى شي حاجه، ما قادره ندير حتى شي حاجه. كنقول كانت اروع فرحه في حياتي، اروع ما تصوروش شحال كنت فرحانه في ديك اللحظه. اروع فرحه كانت في حياتي هي ما عمركم تضيعوا شي فرصه جاتكم ولو تكون غير صغيره، ما عمركم تضيعوها، حيت فريمون انا ضيعت جوج فرص ضيعت. السلام عليكم، مرحبا بناس جداد اللي التحقوا بالقناه ديالي. كنبغي نشكركم بزاف انكم وضعتوا ثقتكم فيا. هذه اول حاجه قبل ما نبدا لا فيديو. وثاني حاجه الناس اللي جا معايا حتى هما مرحبا بكم باش حتى نتوما ما ننساكمش وما تقولوش نسيتكم. المهم ندخلوا في صلب الموضوع. اليوم جيت باش ندوي لكم على حياتي، يعني داكشي اللي مريت منه، بيان سور الصعوبات اللي طحت فيها. ما بغيتكمش نتوما تطيحوا فيها، يعني بزاف ديال الحوايج طحت فيهم، ما بغيتكمش حتى نتوما تطيحوا فيهم. اختي ولا خويا تبع لا فيديو من الاول حتى الاخر، راك ما خسرتي شي حاجه، بالعكس غادي تستافد وغادي تاخذ عبره من هادشي اللي غادي نقول لك. وما تنساوش كذلك انكم تبارطاجيو هاد لا فيديو مع الناس اللي كتعرفوهم اللي باقيين كيقراو باش حتى هما يستافدوا وهكذا تعم الفائده. مسيرتي الدراسيه كانت غاده بواحد الشكل اللي هو ايجابي الحمد لله. جامي سقطت في شي نيفو اولا يعني رسبت فيه ولا شي حاجه، يعني كل عام الحمد لله كيدوز عندي بخير. كنخرج منه سالمه، ما كاين حتى شي بروبليم. المهم كملت هكا الابتدائي، طلعت للكوليج، ابخي الليسي. ملي وصلت للليسي كنقول هادشي واش هادشي اللي كنت كنقرا، واش هادشي غادي يعني داكشي غادي وكيديفلوبا ما غادي وميطو تيصعب صافي. المهم اختاريت تكون شعبة SVT، اختاريت الشعبة ديالي يعني كنت مقتنعه بها، يعني كنت غادي نقدر نعطي فيها. من بعد طلعت 5 6 وصلت للباك. المرحله اللي وصلت فيها الباك تما فين تكوانسيت، تما فين تزيرت، تما تنحس براسي مخنوقه، ما قادره ندير حتى شي حاجه، ما قادره ندير حتى شي حاجه. كنقول حبس تهدني بعدا وعرفي راسك شنو كديري. يعني الباك كان كيبان لي شي حاجه اللي صعيبه بزاف. الباك كان كيبان لي شي حاجه اللي حتى شي حد ما يقدر ياخذه، يعني غير شكون وشكون. مي فوالا بحال هكا قلت يعني نجرب هاد التجربه. فريمون جربتها. وطلعت الباك ووصلت ليه، دوزت الدوره الاولى. جبت بون نوت صراحه. هادشي اللي زاد حفزني وعطاني واحد لا فورس اللي بزاف، وعطاني كذلك واحد السونتيمون اللي ما نقدرش يعني نوصفو لكم صراحه. من بعد مني دازت مني دوزت كيف قلت لك سوميستر الاول، السوميستر الثاني في شهر 3 جات هاد الكونفينمون خربقتني، ما نقولش لكم خربقتني تخربيقه ديال بصح. فوالا ماشي غير انا اللي خربقتني، مي خربقت بزاف ديال الناس، سورتو انا اللي كنقول لكم بزاف. المهم انا كجيت باش ندوي على راسي، ما غنعممش وما ندويش على الناس. مهما جيتو كتفرجوا فيا انا، الا خصني نعاود لكم على راسي انا ما نعاودش لكم على الناس. دونك انا زيراتني الكونفينمون، يعني انا ديجا مزيرني الباك وزادني الكونفينمون من الفوق. الوغ شنو غادي ندير؟ وصافي نحبس داكشي وتنعاود العام الجاي وكذا، ولا بقات كونفينمون حتى لاني بروشين. دونك تما شنو غادي ندير؟ قلت صافي نكمل وما نحبسش، نشوف ربي شنو مكتب ليا. بيان سور واحد ربي ملي كيكتب لك شي حاجه، المهم باختصار الخير فيما اختاره الله. قلت صافي كملت. عطيت صراحه مجهود. ملي كيكون شي كور ولا شي حاجه كنراجع ليه. كيف ما كتعرفوا في هذا الكونفيرمون قرينا ا ديستانس، دونك جاتني صعيبه بزاف نقرا ا ديستانس، لحقاش انا ما مولفاش هذيك ا ديستانس. وانا الا ما كنتش مولفه شي حاجه خاصني مده باش يلاه نولف. دونك صافي ولفت ا ديستانس، واخا هكاك ما كنتش عجبالي ما نولفش، مي ولفت من بعد ولفت ا ديستانس وقرينا ا ديستانس.
كملنا الحمد لله. الاساتذه تمكنوا اننا يعني يفهمونا، يوصلوا لنا لا فورماسيون كيف ما محتاجينها. دوزنا الباك على خير، جينا حتى الناسيونال. ملي جينا الناسيونال هادشي غريب، داكشي اللي حطينا في الناسيونال ما نقولش لكم شي حاجه اللي ما يمكنش، شي حاجه مستحيله. صافي هي هذيك. دوزت ناسيونال، دوزت كاع لي ماتيير وحلت في الفلسفه خرجت فيها بحال لا يرام. خرجت تنقولش هادشي راه ما يمكنش، حيت فريمون ديك الفلسفه بزاف. انا سورتو انا ماشي لا. دونك دوزت الحصص ديالي تاع ناسيونال، خرجت تنقول يا ربي يعني يكون واحد ايكيليبر ما بيني وما بين الناس والاساتذه اللي يعني المصححين. يعني داكشي اللي حطيتو ليهم يكون يعني ما يغشوا، ما كيف ما كنقولوا ما ينقصوا ما يزيدوا. بغيت داكشي اللي حطيتو هو اللي يخدموا عليه، حيت كاين بعض الاساتذه ما غاديش نعمم الله يسمح ليهم كيديروا الشكلي في العكلي هادي على حساب كانتهم. دونك المهم هي هذيك جاو الريزولطا تلاحوا في مسار. دخلت المسار تنشوف داكشي، واو كانت اروع فرحه في حياتي. اروع ما تصوروش شحال كنت فرحانه في ديك اللحظه. اروع فرحه كانت في حياتي هي الباك، هي انني خديت الباك. وبالنسبه ليا كان الباك راه خديتو صافي، راه شي حاجه، وهي فريمون شي حاجه، ولكن ماشي شي حاجه كيف ما كنتخيلوها. يعني اين فوا تاخذ الباك صافي غتمشي غتخدم غتولي ما عرفت شنو. نو بغيت العبره الاولى هي انكم تحيدوا الفكره من راسكم، ماشي غير خديتوا الباك صافي غادي تجلسوا على جنب راحه وترتاحوا راه صافي ما تابعكم حتى شي حاجه. نو باقي نتابعكم بزاف ديال الحوايج، ماشي غير حاجه وحده، بزاف ديال الحوايج. صافي هي هذيك. حيت انا ملي طلعت الباك الا كان عندي واحد لوبجيكتيف واحد، هو انني ننجح في الباك، هو انني ناخذ الباك ديالي سيتو صافي لا غير. ما كانش عندي شي لوبجيكتيف اخر. ملي خديت الباك ديالي ولاو عندي لوبجيكتيف بليزيور لي زوبجيكتيف في حوايج اخرين ماشي الباك. صافي من بعد ترونت ملي خديت الباك بالي غنرتاح ونجلس انا جنب الراحه. داكشي اللي قلت لكم، ما عمركم غتاخذوا الباك وتجلسوا على جنب الراحه وانتم ما دايرين والو بصفه نهائيه، جامي. هي هذيك خديت الباك ديالي وبديت تنفكر. جاو عندي الناس تنصحوني ندير واحد الشعبه، ناس اخرين تنصحوني ندير واحد الشعبه اخرى. يعني الدنيا دارت بيا واش نتجه لهاد الشعبه اللي قال هاد السيد، ولا نتجه لهاد الشعبه اللي نصحتني هاد السيده، ولا نتجه للشعبه اللي داير شي حد من لا فامي، اولا تخربقت فريمون تخربقت. صافي قلت نمشي بعدا اليوتيوب، حيت كيف ما كتعرفوا اليوتيوب هو الوسيله الوحيده اللي فيه داكشي يعني استفاده فيه بزاف ديال الحوايج، حيت كيكون الناس بحالي يعني عنده تجارب في بزاف ديال الحوايج. دونك صافي هي هذيك التجأت اليوتيوب حيت بقى عندي هو الخيال الوحيد. التجأت ليه كنشوف كاين بليزيور لي فيليير، بليزيور ليطابليسمون. دونك كان خاصني نختار. صافي بديت تنشوف هذا شنو فيه الافاق ديال هاد الفيليير، الافاق ديال هذا. صافي هي هذيك. قلت مهم بعدا قبل من هادشي صافي يا ربي حتى هادشي داز. جاوني فرص لانني كنت خديت الباك ديالي بنقطه عاليه، ماشي عاليه وانما المهم عاليه. خديتها ب 14.82. خديت الباك ديالي 14.82 وجاتني واحد الفرصه، جوج فرص اللي ضيعتهم من يدي. وانا اللي كنقول لكم ما عمركم تضيعوا شي فرصه جاتكم، ما عمركم تضيعوا شي فرصه جاتكم ولو تكون غير صغيره، ما عمركم تضيعوها. حيت فريمون انا ضيعت جوج فرص ضيعتهم، ولكن ماشي مشكل، ربي كيعوض كل واحد. صافي هي هذيك الفرصه الاولى اللي جاتني
هي كونكور ديال لا ميتيو وجاني كونكور تاع لانجينيور وما مشيتش ليهم وما دوزتهمش وصافي. دونك ما كتبش ليا، ولكن يمكن لي ندفع عليهم العام الجاي، وبيان سور غادي نتاكسبتا، بيان سور غادي ما فيها الشك، لحقاش كيف قلت لكم جايبه بون نوت. صافي هي هذيك. بديت ثاني رجعت لليوتيوب تنقلب من بعد لقيت بان واحد الشعبه اختاريتها عجبتني، شفت افاق فيها مزيانه، شفت الناس يعني فيها قليل شويه بعدا، يعني صدقات بزاف ديال الناس استفدت منهم، صدقات ليهم هاد القضيه. ولكن انا من داك النوع اللي ما كنقولش هذا صدقت لي دونك غنتجه ليه، هذا صدقت لي انا، ولكن خديتها كافاق، يعني شفت افاق ديالها كيفاش، وهذيك الافاق ديالهم من بينهم لوبجيكتيف ديالي اللي كنت كنحلم به بيان سور. صافي هي هذيك، مشيت دفعت لهاد الشعبه هذه، وبيان سور تقبلت لاني كيف قلت لكم جايبه 14.82. هي هذيك تقبلوني وهنا غاده. يعني في الاول هذيك بعد الفيليا اللي درت قلت غنعطي فيها وبحال هكا خصكم تقولوا غادي نعطي فيها فريمون. الا كنتي غادي تعطي فيها وقادر تعطي فيها غادي تمشي مزيان، ما كنتيش قادر تعطي لواحد الشعبه او اي حاجه كيما كان النوع ديالها راه جامي با لافي غتقدر تعطيها. المهم هي هذيك اتجهت لهاد الفيليا هذه، وهنا مكمله يعني كندوزو ليكزامان لي كونطرول بزاف ديال الحوايج، انا غادا فيها والحمد لله مكمله، وان شاء الله تكون شي ريزولطا زوينه كما كانت في بيان سور في الباك وفي السنوات اللي قبل. العباره اللي بغيتكم تاخذوا من هذا الفيديو من هادشي كامل اللي قلت لكم هو ان يعني الباك ماشي شي حاجه اللي مهمه بزاف، ماشي شي حاجه اللي مهمه بزاف. دونك الباك هو سي ان كلي سيتو، ماشي شي حاجه كبيره بزاف. غادي وهذاك الكلي ما غاديش يحلك بزاف تاع البيبان بيان سور، حيت كما كتعرفوا سيروج واحد ما تيحلش بزاف البيبان. الوغ هذاك يحلك في باب واحد اللي هو القرايه اللي من بعد الباك او الفيليير اللي غادي تقدر دير من بعد هذاك الباك اللي قريتي او اللي خديتيه. يعني الناس غادي يعطيوك واحد القيمه باش تقدر انت تكمل في المسيره ديالك الدراسيه، ابخي تشوف المسيره ديالك تاع الشغل وتاع اكسيتيرا. دونك صافي هي هذيك. من بعد مني خديت هذا المفتاح هذا انا غادا مكمله. دونك كيف ما قلت لكم العباره اللي بغيتكم تاخذوه هو ان الباك ماشي شي حاجه مهمه، وكذلك مني تكونوا كتقراو وكتبريباريو وكذا الباك باش تدوزوا لا ناسيونال، ما خاصكمش بتاتا تحطوه في بالكم غير هو، حطوا حتى داكشي اللي من بعده، يعني يقول انا ان شاء الله غناخذ الباك ديالي، ولكن مني غادي ناخذو غادي نلقى ما ندير. يعني ما طيحوش في البروبليم ديالي انا اللي طحت فيه، ما كنت عارفه راسي ما ندير، حتى شويه كنت غنتعطل. كل ما جيت في الدقيقه 90 كنت صافي غنمشي فيها، والله الا كنت غنمشي فيها لحقاش الناس تقيدوا وناس مشاو وناس ما عرفت شنو داروا ناس، وانا باقا جالسه ومربعه يدي. علاش؟ لانني ما كنتش خربقت في ديك اللحظه، ما عرفت ما ندير. لقيت بناس نصحوني وكذا والو، انا من داك النوع اللي كندير بنصيحه ولكن كيبقى داكشي يعني راسي قاصح، يعني داكشي اللي في راسي واللي كاين هو اللي كندير، ما كنسوق لا هذا لا هذه لا هذا لا هذه والو حتى شي حاجه. صافي هي هذيك كما قلت لكم. والعبره الثانيه اللي بغيت نعطيها لكم هي انكم ضروري تحطوا لوبجيكتيف ديالكم، يعني من هنا لقدام شنو باغي دير، من هنا لقدام شنو باغي تكون، من هنا لقدام يعني عطي راسك واحد القيمه، عطي راسك واحد الشيء، يعني انت باغي توصل لواحد الحاجه اللي زوينه بزاف. ما تنقصش من راسك وتقول انا ما نقدر ندير والو، ما تقولش انا راه ما غندير حتى شي حاجه في هذه الحياه، لا انت غدير. ما خلقك سيدي ربي الا وراك انه تيق فيك وقادر انك تهدر. شحال من حاجه اللي ما عطاوهاش بزاف ديال الناس، داكوغ. دونك باش تكونوا متفاهمين، انا غيكون سهل لا فيديو.
الا بغيتو شي عبار اخرين على بيان سور على حياتي اللي مريت منهم، الا ما عليكم الا تكتبوا لي في الكومونتير وما لي الا نجاوبكم عليها. مع السلامه، فيديو اخر ان شاء الله.